بدأت هنا قصة هذا الكتاب العجيب في قصر المملوك الهارب حسن كاشف، حيث أنشأ نابليون مجمعا علميا كلفه بمهمة واحدة، هي أن يكتشف مصر. وانطلق العلماء يؤدون المهمة والفنانون يسجلونها. لم تكن الكاميرا قد اخترعت بعد، فاعتمدوا على ريشاتهم وانتشروا في كل مكان يسجلون ملامح البلاد. كانت هذه أول رسوم يراها العالم لأهرام الجيزة. وكان هذا أول ما رأوا من أبي الهول الغامض المدفون في الرمال. وهنا أيضا أول تسجيل لمدخل الهرم ولأبحاث العلماء في سراديبه. ولم تترك ريشات الفرنسيين خطا رسمته ريشات المصريين القدماء إلا ونقلته بأمانة مذهلة. حتى المخطوطات على أوراق البرد رسمها الفنانون دون أن يفهموا ما تقول، ولكنهم فهموا فيما بعد عندما اكتشف شامبوليون رموز اللغة المصرية القديمة. اكتشفها بالتحديد من هذه السطور، وهي سطور وجدوها على حجر في رشيد مكتوبة ب3 لغات، إحداها لغة المصريين القدماء. ومن السطور إلى الرسوم تاهت ريشات الفرنسيين المبهورة، أذهلتها بلاغة مصر وهي تفصح عن نفسها على جدران المعابد. لم يكن معروفا وقتها معنى هذه الرسوم، ولكن العلماء لم يهدأ لهم بال حتى أرغموها على أن تبوح بأسرارها شيئا فشيئا، فأصبحنا الآن نعرف كل صغيرة وكبيرة عنها، ونفهم مثلا عندما نرى رمسيس في أحد معاركه الظافرة.
ثم موكب الأسرى بعد المعركة، وأيديهم التي اعتدت على مصر يقطعها جنود مصر. وأخيرا صلاة النصر في المعبد. ومن الشمال إلى الجنوب واصلت ريشات الفنانين الفرنسيين حوارها مع فن مصر الخالد، من دندرة إلى طيبة، من الكرنك إلى إدفو. ولكي تطبع هذه الرسوم فيما بعد في كتاب وصف مصر، اضطر الفرنسيون أن ينشئوا لها مطبعة خاصة في باريس. في أقصى الجنوب رسم العلماء هذه الخريطة لجزيرة فيلة، بينما انطلق الفنانون يسجلون آثارها الساحرة. لم تعد المسألة الآن عملا كلفهم به نابليون، إنما عشقت ريشاتهم هذه البلاد التي جاءوا يأسرونها فأسرتهم، والتي دخلوها وهم يتصورون أنهم سينقلون إليها الحضارة، فإذا بها أم الحضارة، وإذا بهم يتحولون من غزاة يرفعون السلاح في وجهها إلى عشاق يسجدون على قدميها، على قدمي مصر التي كانت منذ آلاف السنين. وسحرت الفرنسيين أيضا مصر التي وجدوها في استقبالهم عندما جاءوا، مصر الفلاح والمحراث، مصر الشادوف، مصر الساقية، مصر النورج. ترنمت الريشات بكل شيء، كل شيء، كل شيء، من نيل القاهرة إلى شواطئ الإسكندرية.
وانتشر العلماء على الشواطئ يدرسون. وغاص العلماء تحت الماء يدرسون. وتفرق العلماء في الحقول يدرسون. وفي الجو أيضا كانوا يدرسون. حتى الصخور الصماء درسوا كنوزها وسجلوا ملامحها. شغلت هذه الدراسات 26 جزءا من كتاب وصف مصر، وغطت كل شيء يخطر بالبال من فراشات الحقل إلى نظم الضرائب، وبقي 11 جزءا خصصت لرسوم الفنانين في أروع ملحمة في تاريخ الكتب. وكانت قمة قصائد الملحمة بالطبع مدينة القاهرة بأحيائها 8 وكنوزها الغنية الخالدة. قلعة الجبل. باب الفتوح. باب النصر. ديوان يوسف. جامع الحاكم بأمر الله. جامع ابن طولون. جامع السلطان حسن. وأمام بيوت المماليك وقفت الريشات مبهورة لا تصدق ما ترى ولكن تسجله. ودخل الفنانون القصور يتأملون روائع الفن فيها ويسجلون ملامح سكانها من السادة والعبيد. مراد بيه، الشيخ السادات، عالم فلك لا نعرف اسمه وشاعر مجهول، الخادم الحبشي مع السيد التركي، وأعراب سيناء في صحرائهم اللانهائية. عاشت ريشات الفرنسيين كثيرا داخل بيوت المماليك وتجولت فيها بحرية كأنها بعض أهلها، شاركتهم الولائم وترنحت معهم في سهرات آخر الليل.
وأيضا غازلت جواريهم في غرف الحريم. واحتلت الموسيقى الشرقية جزءا كاملا من الكتاب، خصصت صفحاته لتسجيل أنغامها وتاريخها وجميع آلاتها. وخرجت الريشات من القصور إلى الأسواق فانبهرت أكثر، وسجلت أروع آياتها للشعب العامل في الورش والدكاكين وعصارات القصب وأفران الخبز. حلاوة زمان. سن السكين وسن المقص، نبيض النحاس. نعيما. حمام العافية. وبعد الحمام إلى احتفال وفاء النيل، قمة اللهو الشعبي كل سنة. أما السادة فهنا كانوا يلهون في بركة الفيل وراء حي السيدة زينب. وفي الإزبكية كانت هذه البركة الأخرى للكبار فقط، كبار الأثرياء الذين كانت بيوتهم على شواطئها ومزاجهم يسبح داخل مراكبها. أما قلب القاهرة فكان هنا في ميدان الرميلة في حي القلعة. كان هذا الميدان سوق البيع والشراء وأرض الجد واللهو ومرآة مصر كلها، مصر التي جاء الفرنسيون يستولون عليها فاستولت عليهم، وقضوا 17 عاما يصوغون عنها هذا الكتاب الخالد الذي لم يترجم أبدا إلى العربية، وما تزال النسخ الوحيدة الموجودة منه نسخا فرنسية.